المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات لنواصل هذا المحتوى. في الاخر للمملكه المغربيه، لانه المغرب كان دائما يقول لك انا ما نجلسش الا بوجود هذا الطرف. صحيح. والنظام الجزائري كما قلت انت 50 سنه هو يسوق لواحد السرديه، يعني ويدافع عليها في الخطاب السياسي نتاعو وفي الخطاب الاعلامي، وبين عشيه وضحاها لقى روحه منخرط في مفاوضات اساسها الحل في اطار السياده المغربيه. هذا اكبر انهزام طبعا للنظام الجزائري. لكن الى متى هل ستقبل الولايات المتحده الامريكيه استمرار هذه المتاجره بهذا السجل؟ شوف انا اخي شوقي، انا اعتبر بان التدخل الامريكي يعني يتجاوز الدعوه نحو احلال السلام في منطقه الشرق الاوسط ويروح للمصالح نتاع الولايات المتحده الامريكيه في غرب المتوسط وفي شمال افريقيا، لان الولايات المتحده الامريكيه راه حابه هذه المنطقه ما ترتميش في باغ اكزومبل، ما يكونش هناك تعاظم للنفوذ الروسي في شمال افريقيا. واعتقد ان ما يحدث حاليا هو غير مسبوق تاريخيا يعني في هذا الملف. والا كيفاش نفسروا قبول تبون واعتراف وشنقريحه المشاركه في مفاوضات مدريد؟ لان مسعد بولسي 27 يناير لما زار العاصمه الجزائر، واذا كان روماركيت في ذاك النهار الاعلام الجزائري اعطيت له اوامر باش يركز على ان زياره مسعد بولس هي من اجل الازمه الليبيه. ولكن حقيقه الامر ان مسعد بولس مشى عند تبون وقال له اسكو راكم واجدين باش تشاركوا في المفاوضات ولا لا؟ والجزائر يوم 27 يناير الماضي اعطت موافقتها الرسميه من اجل المشاركه في هذه المفاوضات. الان كاين امبرسيون امريكا وكاينه رغبه امريكيه في ان يتم التوصل الى اتفاق اولي قبل اجتماع مجلس الامن في المرتقب في اكتوبر المقبل. الولايات المتحده الامريكيه تريد ان تسوق لنفسها على انها حققت اتفاقا للسلام بين الجزائر والمغرب. هناك معلومات يقول بان تضغط من اجل على الاقل عوده السفيرين بين الجزائر والرباط، والمفاوضات هذه اللي ممكن ما عرفتش اذا كانت في واشنطن ولا في فلوريدا. غادي مفاوضات اساسها الحديث في امور تقنيه متعلقه بتنزيل القرار 2797 وتنزيل مخطط الحكم الذاتي اللي المغرب قدمه رسميا في المفاوضات، وغادي يقدمه رسميا في شهر ابريل المقبل في مجلس الامن. النظام الجزائري انا اتفق معك، عنده يتاجر بريع الذاكره ويتاجر بملف العداء مع المغرب. ممكن يستمر في المتاجره بريع الذاكره يعني اكثر، لكن بالنسبه للعلاقات مع المغرب مانيش عارف. انا كنت سبق وقلت بان قد تحدث معجزه لان لو بروبليم نتاع الصحراء هذه المسجل في الامم المتحده، اذا نجحت الولايات المتحده الامريكيه في غلقه غادي ننتقلوا لمرحله اخرى، لان المشكل بين الجزائر والمغرب وهذا الكثير ما يعرفوش ماهوش متعلق بالقضيه فقط المسجله في الامم المتحده وهذه المخيمات الاخرى. هناك مشاكل معقده بين البلدين. لكن سي وليد لو تسمح لي فقط في الجزئيه، لانه انا نقول لك بانه انت قلت اصلا في كلامك انه الاداره الامريكيه بطبيعه الحال الان تبحث على القضيه تاع انها تسوي الملف هذا بطبيعه الحال ايضا لصالح الاداره الامريكيه، لانه غدا دونالد ترامب التعامل اليوم مع غزة، غدا ربما يكون حل بين روسيا وأوكرانيا، معناتها لابد له أيضا من الجانب هذاك تاع الانتصارات. لكن قضية أنا بالنسبة لي العلاقات الجزائرية، عودة العلاقات الجزائرية المغربية أو التلويح بضغط أمريكي في هذا الإطار، أنا بالنسبة لي ممكن أنه يكون هذا الأرجح حسبي طريقة للضغط على النظام الجزائري، من أجل أنه القول الآن وصلنا إلى مرحلة أنه لابد نسويو ملف الصحراء، معناتها نحطوا، تعرف انت الطريقه تاع دونالد
دونالد ترامب مانيش راح نعرفك بها، انه حتى هو طريقته لما كان في عالم الاعمال يعني ينتهج نفس الاسلوب في الان في العلاقات الدوليه بالنسبه للولايات المتحده الامريكيه، معناتها نرفع السقف عالي وفيما بعد الطرف الاخر يبدو له وكانه الاداره الامريكيه قدمت تنازلات. راك شفت القضيه تاع الجروينلاند او قضايا اخرى. معناتها انت لما تلوح النظام الجزائري بانه اولا تحرك من اجل تصنيف البوليساريو كمنظمه، ما نذكروش الكلمه لانه في المنصه، لكن التلويح بهذه القضيه على مرتين، معناتها المشروع تاع القانون تاع جو ويلسون، ثم يخرج لك تيد كروز ايضا، تيد كروز بالوزن تاعو بالاسم تاعو بالعلاقه تاعو مع الاداره الحاليه. الان تزيد تلوح بقضيه اني ربما يكون ضغط في اطار عوده السفاره او غيرها. معناتها النظام الجزائري يعني القضيه هذه ستسرع اكثر في تسويه العمليه، لانه واضح والقضيه انت راك تتابع جيدا بان هناك تماطل من النظام الجزائري، محاوله لربح الوقت، الدخول في جزئيات حول مبادره الحكم الذاتي المغربيه، محاوله خلق لجنه قانونيه وغيرها من الامور اللي هي مساله ربح الوقت. الان الاداره الامريكيه تسرع. ونزيد حاجه اخرى سي وليد في قضيه اسبانيا فقط، هذه تسمح لي ما نتجاوزوهاش، لانه لو تتذكر لما النظام الجزائري خلق الازمه مع اسبانيا في 2022 حول مبادره الحكم الذاتي المغربيه، لما دعموا المبادره، نظام كان وقتها زياره مبرمجه لوزير الخارجيه الاسباني الباريس، واجلها، قيل وقتها انه اجلها لانه النظام حاول يدخل في الملف تاع الصحراء وغيرها. لكن في النهايه انت تبون قال بشكل واضح وصريح انه العلاقات مع اسبانيا لن تعود الى سابق عهدها الا اذا تراجعت عن موقفها تكاكات كما قال في الصائفه الماضيه، او تسقط حكومة سانشيز. حكومة سانشيز ما سقطتش، إسبانيا لم تتراجع عن موقفها، انت رجعت السفير، بل أنه عطاف ذهب إلى كانوسا، معناتها ذهب صاغرا إلى مدريد، والمفاوضات فيما بعد جرت عند السفارة الأمريكية. معناتها هذه كلها الأمر رهيب في قضية الصحراء هذه، راهو سقوط تاع 50 سنة من رهان على قضية، من أنك تضع كل المقدرات تاع الدولة في هذه المسألة يعني. لا، لان هنا النظام اداره تبون شنقريحه لم تسير الملف بنفس الطريقه اللي سيرها بوتفليقه. والمشكل نتاع هذا الثنائي تبون شنقريحه هو متعلق بكيفيه التسويق، يعني لانهم حصلوا مع الداخل كيفاش يسوقوا للداخل على انهم راهم متمسكين بالمواقف نتاعهم اللي تمتد على مدى عقود. وهذا اللي علاش رانا نشوفوا مؤخرا على مستوى القنوات الرسميه زادوا في التصعيد الاعلامي ضد المغرب، زعما باش يبينوا بانهم ما تراجعوش. والحقيقه عكس ذلك، هذا ماهوش كلامي، كبرى الصحف الدوليه تتكلم، ما صدر عن بيان البعثة الأمريكية في الأمم المتحدة بين بأن الجزائر قبلت بالقرار نتاع مجلس الأمن الأخير، يعني قبلت بالحل في إطار السيادة المغربية، لكن هما مازال مستمرين في التسويق للداخل الجزائري على أنهم لم يتراجعوا. لكن أنا راني نقولها مؤخرا كثير أن بالنسبة لهذا الملف، ليس بالنسبة لملف العداء مع المغرب بصفة عامة، بالنسبة لهذا الملف لم يتبقى لهم الكثير، لأن نأكد لك أن الولايات المتحدة الأمريكية قررت قبل وصول ترامب إلى الإدارة الأمريكية، وأنا مسؤول على كلامي، قررت غلق الملف بالنظر إلى المصالح نتاعها في منطقة شمال أفريقيا. عطاوهم ما نعيشه الآن، راهم عاطينهم ان ديلي سي بور سا. راك ذكرت تيد كروز، راه جاو زوج تاع لي سيناتور من موراه عاودوا احيوهما ثاني، او طالبوا بتصنيف البوليزاريو كذلك. وبالتالي هناك عصا وجزره من قبل الاداره الامريكيه، والنظام الجزائري رضخ للتوجهات الامريكيه فيما يخص هذا الملف في الزياره الاخيره نتاع مسعود بورس. لكن اللي يهمنا احنا لا فاز فينال نتاع هذا البروسيسوس، متى سيكون ذلك؟
هناك حديث عن هذا الأشهر، لكن نحن لا نعلم. مؤخرا لا دي جي اس المخابرات الخارجية الجزائرية دارت توصيات ورفعتها رئاسة الجمهورية وقيادة الأركان، أصرت على ضرورة أن تسرع الجزائر في حل مشاكلها مع فرنسا ومع دول الساحل. ورانا شفنا كيفاش مشاو استدعاو أو وجهوا دعوة الرئيس تاع النيجر، وكيفاش تقربوا عاود من فرنسا وجاء وزير الداخلية. وانت راك في فرنسا وتعرف جيدا لم يذهب إلى الجزائر العاصمة إلا بعد أن قبلوا شروط فرنسا، على عكس ما يقوله الإعلام اصلا السي وليد في الجزئيه هذه اي واحد يقدر يتحقق منها تاع السقوط الحر في المساله هذه، لانه وزير الداخليه الفرنسي اعلن بانه عنده دعوه من وزير الداخليه الجزائري منذ اكثر من 3 أشهر، وتكلم عليها عده مرات في البلاطوهات، وقال بانه ما يمنع الزياره هو انه ما عندناش الضمانات التي نريدها. يعني يتكلم على فرنسا لم تكن تملك الضمانات، معناتها انه لما قرر انه يدخل يعني يلبي الدعوه تاع وزير الداخليه الجزائري الا لما النظام الجزائري تراجع. ونعطي هذه فقط ايضا جزئيه، ونزيد حاجه اخرى حبيت نتطرق لها معك بانه مهمه بالنسبه لي، المساله تاع القضية أنه هذه القضية صحراء وجودية للنظام الجزائري السي وليد. في ماذا؟ في تصريح كان في الروبورتاج، كان في هذاك الوثائقي تاع فرانس 2 اللي خلق الأزمة الكبرى هذيك، الكلام تاع عميد مسجد باريس لما هو من قال أنه تبون لما التقى بإيمانويل ماكرون قبل ما تعترف فرنسا بمغربية الصحراء، قال له إذا اتخذت هذا القرار ساسخا فيني أونتخ نو. يعني قال هذا في باريس في ايطالي. يعني شوف يعني هذا اصلا كلام تاع رجل سياسي ولا رجل دوله. هذا كلام تاع عشيقه مع يعني حرفيا يعني تشوف القضيه البعد الذي اخذته للنظام الجزائري. معناتها التصرفات، انا نقول بيانات وزاره الخارجيه وصلت انه لغه الخطاب تكون عاطفيه في ملف الصحراء، يعني وهو ما لا نراه في عند دول اخرى. هما الموقف الفرنسي صدمهم، لان الموقف هم لم يكونوا، ما كانوش يتوقعوا بانه سيصل الامر بفرنسا الى حد انها تعترف صراحه بسياده المغرب على الصحراء. لكن طبعا هنا الطرف المغربي كان قوي جدا في مفاوضات دامت اقل من 11 شهر بين فرنسا والمغرب. هنا الجانب المغربي رفض اي موقف فرنسي اقل من الاعتراف الصريح بسياده المغرب على صحرائه. وفرنسا كانت عارفه، لان السفير راك شفت في هذاك لونكيت كومبليمون دونكيت هذاك اللي دار السفير الفرنسي اللي في الجزائر، واش قال احنا درسنا جيدا لا رياكسيون دو الجيري، يعني كانوا عارفين لا رياكسيون تاع الجيري غادي تصعد فيما يخص هذه المساله، بالنظر الى ان بالنسبه لهم هما يعتبروها امر وجودي. واحد يقول لك هذا متعلق بالامن القومي تاع الجزائر، انما الامن القومي تاع الجزائر يكون محافظين عليه كي تكون الصحراء في هذا اقليم منفصل عن المغرب، وهذا كله ترهات ومغالطات لا معنى لها. الان واش شفنا مؤخرا؟ شفنا بان الجانب الجزائري يحاول يكسب ثقة فرنسا من جديد، لأن الداعم رقم 1 للنظام منذ 1962 إلى يومنا هذا هي فرنسا. يعني كانت هي لو بارشوك، هي اللي ضامناته عند الغرب، على عكس أنظمة أخرى سقطت ما كانش عندهم هذيك الامتياز اللي عند الجزائر. وبالتالي استنجادهم بفرنسا مجددا مرده ان يكسبوا عاود هذاك الدعم اللي كان عندهم من قبل. و يعني الامور انا شفتها في الرساله نتاع مانويل ماكرون في لو 6 اوت 2025 بعد ما انفجرت القضيه نتاع امير ديزات. هذا كانت رساله تهديد واضحه من الجانب الفرنسي، هي اللي خلات
الجانب الجزائري منذ أوت 2025 يراجع حساباته من أجل إعادة كسب ثقة فرنسا، لأن النظام الجزائري عارف بأن فقدان الدعم الفرنسي له يعني يهدد بقائه. يعني سي كاستيون نتاع اون كونتينيتي دو سي وليد، فقط في هذه لانه مرتبطه. انت قلت واحد الجمله هذيك هي اللي فقط حابين باش نخليك ما نطولش عليك بزاف، على بالي اديت لك وقت، لكن الله يسلمك. لكن انت تكلمت الموقف الامريكي، يعني انه قبل يعني ما ترجع إدارة دونالد ترامب الحالية أنه المغرب يعني حسم القضية من قبل. وهذه لو نرجع فقط، أنا هذاك هو الأهم بالنسبة لي، لأنه النظام أصلا الجزائري يحب المقارنات دبلوماسيه. المغرب لما كان اللقاء هذاك تاع وزير الخارجيه المغربي في دوزام، في قناه دوزام، واحد من لما نقول لقاء تاع وزير الخارجيه المغربي تقريبا تلقى لقاء واحد في الفتره الاخيره تاع دوزام، على عكس من يقول، على عكس وهو قالها في الحوار هذاك، يعني نحن يعني المغرب ليست الدوله اللي تصدر 5 بيانات في اليوم كان معني عليهم. لكن واش رسم سي وليد؟ رسم الصورة هذيك تاع منذ وصول العاهل المغربي محمد السادس للحكم، العمل اللي قام به في الملف تاع الصحراء، يعني التدرج في القضية تاع خروج دونالد ترامب من السلطة. هو قال لك بأنه وقتها المغرب كان يعمل على ما يحدث حاليا، معناتها كان استباق لسنوات من قبل لعودة الإدارة الأمريكية هذه لوصول الوضع إلى هذا الأمر. انت لما تشوف الفرق بين نظام الجزائري اللي في 2020 في تلك الفترة، العكس، أخذ خروج تاع دونالد ترامب، بل أنه هاجم دونالد ترامب وهاجم الناس اللي كانوا معه، وكان يقول لك مجرد تغريدة وانتهى الوهم وانتهت القضية هذه. بل أنه في 2022 كان يصعد لدرجة أنه السيناتورات الجمهوريين والديمقراطيين طلبوا بفرض عقوبات على الجزائر. يعني الغياب تاع الاستشراف، هذا هو الفرق. الخطاب تاع الدولة، الفرق بين الخطابين، الخطاب الرسمي المغربي والخطاب الرسمي الجزائري، معناتها دبلوماسية في هدوء، تعمل على مصالحها، توظف اللوبيات تاعها، في وقت جانب آخر يعني لا يستبق حتى 2 3 سنوات من الأمام. هذه انت ناس يسيروا دولة، تسير دولة تسير دولة أسابيع القدام، يعني بالذهنية تاع الأسبوع القادم واش راح ندير. ما عندهمش ان بلانينغ ولا اون استراتيجي. ما عندهمش واحد استراتيجيه على المدى البعيد يعني. وللامانه يعني هنا يبان الفرق بين الجزائر والمغرب. المغرب دولة عريقة وقديمة وعندها تقاليد حكم بكل صراحة. الجزائر العسكرة متاع الدولة هي اللي خلات ترتكب مثل هذه الأخطاء، لأن الجزائر مشكلتها هي دولة في خدمة جيش وليس الجيش في خدمة دولة. هذا هو المشكل متاع الجزائر. احنا في الجزائر بحاجة إلى جمهورية ثانية، لأن الوضع في الوقت الحالي واستمرار هذا النظام سيؤدي في آخر المطاف إلى انهيار الدولة الجزائرية. وكانت عندنا فرصة نتاع الحراك وضاعت تلك الفرصة للأسف. ضاعت. وربما سوار، وهذه هي القضية اللي أنا ربما نتفق معك فيها الأكثر، وأنا ربما نروح أبعد منك. أنا في الحالة الجزائرية ربما حتى قضية تعويض جمهورية بجمهورية، أنا بالنسبة لي إحنا عندنا إشكالية تاع تأسيس في الأصل، إشكالية تاع تأسيس دولة، يعني تاع دولة بنيت. أنت تعرف جيدا الجانب هذا، أنت أكثر واحد ما نحتاج أني أتعب نفسي، لكن الناس اللي يسمعوا فينا، أول دساتير الجزائر كان في صالة تاع سينما، يعني حتى الجانب الأطلس. يعني الجانب، شوف الجانب حتى كالصوري تاع القضيه، بعيدا لما نتعلموا لماذا وصلنا ليها والاستقاله تاع فرحات عباس من المجلس التاسيسي وغيرها، لكن انك عندك دوله بنيت في قاعه تاع سينما. دونك الشيء اللي رانا نعيشوا فيه هو صراحه تراجي كوميدي. يعني الوضع اللي وصلنا ليه اليوم انه عندك اشكاليه تاع تاسيس تاع دوله، عندك ناس، عندك وزير خارجيه اللي هو صراحه اكبر صوره تاع وزير خارجيه في 2026، وكأنه وزير خارجيه جابوه من الستينات او من السبعينات.